احبائي واعزائي اللي يحبوني واللي يشتيوني ويحبوا لي غير الخير، حبيباتي تاع اليوتيوب. يا البنات، بعد عمل طويل وبعد ما شربت 3 قهاوي كما راكم تشوفوا، 3 قهاوي ورا بعضاهم، وخدمت شوية في الكتاب تاعي. اسال الله التوفيق من عنده، وما تنساوش دعواتكم ليا. راح نديكم تحوسوا شوية في الجردينه تاع بيت يما، ان شاء الله تعجبكم. هاي نروحوا مع بعضنا ونشوفوا الجردينه شحال شابه. ما تنساوش البنات، الى عجبكم هاد la vidéo اللي راح نديروه لكم، ديروا لي abonner، اشتراك في القناة تاعي يوتيوب وكذلك على تيك توك، وما تنساوش تخليوا لي تعليقاتكم وش رايكم في الجردينه تاعنا. هاي نروحوا البنات. شوفوا اول حاجة نلقاو هنا هذه النبتة اللي هضرت لكم عليها شحال من خطره في يوتيوب، بزاف، وفي تيك توك تاني جابت بزاف مشاهدات، اللي هي الموغرمان او المقرمان، كل واحد كيفاه يسميها. كاين ناس بزاف قالوا لي في التعليقات باللي هذه النبتة راهي هي النبتة اللي داوت سيدنا ايوب عليه السلام على ما اظن. هذه النبتة بزاف، عندها بزاف فوائد البنات. هاد الورق اللي راكم تشوفوه فيه تغسلوه وتعصروه والسائل تاعو يتشرب، الدواء l'estomac يعني المعدة، القرحه المعدية، وكذلك les gaz عند الكبار والصغار، حتى عند الاطفال الصغار تحطي لهم نقطة في الماء، مع قطرة زيت الزيتون ويشربوها، وعندها بزاف فوائد. عندنا هنا زرعت يما زرعة هاد الشجرة المعروفة يعني موجودة في القرآن الكريم، واللي هي الريحان. هاوديكم كيفاش الورق تاعها يجي، شجرة الريحان. وهنا غرسة اليقطين، تلقاي هنا كيما المشتل دايرتو. شوفوا لي البنات ان شاء الله تعجبكم، خليوا لي رايكم في التعليقات. هنا هذا الكوخ دايرتو راه تهد، راح تعاود تبنيه، تخبي فيه الحوايج اللي تسقي بيهم وهكا. وهذا ما الاخر تاوعي اللي ندير بيهم الصابون، انا مخبيتهم هنا. يعني مش خرد، ماء مقطر ويتو، ما عنديش وين نحط، عبالكم الضيق في الباطيمات. وهنا عندنا غير اللي تساع. شوفوا هنا البنات العرجون تاع اليقطين وين يروح. ومن بعد هنا البنات واش تلقاو؟ هنا نلقاو قلت لكم كيما المشتل، شوف كيفاش داير بالطوبه بالبيتون. وهذه البنات الشجرة تاع ال tisane. هذا الفيديو راح يكون اول فيديو نحطه في قناتي على يوتيوب، يكون شوية طويل، بالك يجيكم كاين ناس يجيهم ممل، لكن راح نحط لكم شوية موسيقى معاه هكا باش ما تقلقوش. قلت لكم هذه شجرة ال tisane، بذوق تاع ال citron، ريحه ال citron ما شاء الله البنات تهبل تهبل، ال verveine ولا ال tisane. هذه البنات شجرة تاع واش يعيطوا لها، كاين اللي يعيطوا لها الموز، اللي هي الزعرور، هذيك تجي صفراء والداخل فيها تلقاي حبه العظم تاعها ما عبيديش، حنا نعيطوا لها الزعرور، وكاين اللي يعيطوا لها الناس الشرق يعيطوا لها الموز، كيما في عنابه والطارف وسوق هراس ويتو وتبسه يعيطوا لها الموز. هنا البنات شوفوا تلقاو المشتل هنا تاع يما دايراتو. هنا غارسه الفلفل، شوفوا لي الفلفل هنا ومازالوها وليكم قاعدين ينور. هذا فلفل حار ماشي حلو، هاهم كدايره 3. عندنا هنا البنات باش نلقاو هذه الشجرة الغريبة، انا لا اعرفها، ما عم باليش واش اسمها. هذه ماشي شجرة، دارت لي بسباس ولا زريعه البسباس على ما اظن. شوفوا هذه زريعه البسباس، تسمى البسباسه هذيك طلعت وخبيتها باش دير الزريعه. ولهنا يا البنات شوفوا هذه الشجرة الجميلة الرائعة، هذه البنات شجرة الافوكادو. شوفوا البنات حتى الفواكه الاستوائيه مغروسه عندي يما هنا في الجردينه، فاكهة استوائيه كانت صغيرة، شوفوا لي كيفاش الله يبارك كبرت. هاي ليك شجرة وهاي لك شجرة واحدة اخرى. وكاينه شجرة ديتها معايا للمدرسة، مدتها لي ومدت بزاف الشجر. هذه يا البنات شجرة تاع الشينه، ما عباليش الشينه تاعها كيفاه، المهم طومس وتبان. وهذاك البنات اللي راكم تشوفوه فيه هنا، هذاك راه عرجون تاع اليقطين القرعة. وهذيك راكم تشوفوا فيها هذيك الصغيرة، هذاك راه المشتل تاعي الصغير. شنو غارسه فيه؟ غارسه فيه نبته الالوفيرا، ودايره فيه فليو، وغارسه فيه فقس الحمار اللي حكيت لكم عليه بزاف. حطيته عود وصلح لي وراه ناض، ودرك كي كبر شوية راح نحطو في الجردينه في داري. نروحو نكملو الجردينه البنات الاخرى. هذه la côté لي من هنا، كاينه côté la droite وكاينه ال côté la gauche. شوفوا لي البنات، دوك نبدا ب côté la droite هذه اليمنى، نعت لكم المشتل اللي كاين. شوفوا لي البنات هنا واش مغروس. هذه عين بقرة، شجرة تاع عين بقرة، وهادو مازالوا ما ناضوش. هذه شجرة تاع العنب، عندها قدين شجرة تاع العنب. هذا العنب المسكي. وهذيك شجرة تاع دوك باش تنقلها، شجرة تاع الكرطوس ولا الكرموس، زوج شجر. وهذه شجرة الافوكادو اللي نعتها لكم. شوفوا لي البنات هاد المشتل تاني اللي هنا كامل، هادو شجرة تاع عين بقرة. يما اللي يحب الشجرة تمدها له باطل، اللي يسحق شجرة يبعث لي يقول لي نبعث له باطل. المهم يتهلا فيها وما يخليهاش تدبل ولا تموت. شوفوا لي بنات هنا تاني شجرة خلاف تاع الريحان، وهنا شجرة تاني تاع العنب. هذا العنب اسود، هاوليكم البنات شوفوا لي واش دار، جاي العنب الاحمر. شوفوا البنات روعه ما شاء الله. شوفوا لي ان شاء الله الحبيبات هذو يصلحوا وناكلوا منهم. شوف العنب هذاك الاسود يجي بحموريه، شوفوا لي ما شاء الله. شوفوا لي دار، شوفوا لي هاو داير شوية عنيبات، مش ياسر mais بصح ان شاء الله ناكلوا الفال. داير هكا عنيبات هم رايحين لدار الجيران. شوفوا لي نزيدو البنات نكملو دوك نحط لكم. شوفوا لي اليقطين الله يبارك، قولوا ما شاء الله. شوفوا لي اليقطينه هذه ان شاء الله تكبر وتولينا كبيرة ان شاء الله، ويقطينه كبيرة. شوفوا يما شحال متهليه في الجردينه تاعها. شوفوا هذه شجرة الزيتون، هذه قصيناها كانت كبيرة وفي عامين شوفوا كيف خلفت الله يبارك ولات شجرة الزيتون هذه. هذاك الزيتون الاخضر اللي نحت لكم كيفاش طيبوه، ارجعوا الفيديوهات تاعي القدام دوك تلقاوه كيفاش نطيبوه، نخدموا الزيتون نرقدوه على طريقه ام وليد، دوك تلقاو الفيديو. شوفوا البنات هذه شجرة عين بقرة، هذه شجرة العام هذا عين بقرة ما كانش بزاف، ما دارتش بزاف، ما دارتش بزاف كعبني بصح ها الكعيبات ان شاء الله يبانوا لكم. هاي ليك وهاي الكعيبات هنا. هذه البنات يعيطوا لها السانتا روزا، عين بقرة تاع سانتا روزا كيما هكا يسميوها. شوفوا ليهم ديك حبيبات بداو يطيبوا. هذه طيب هي الاخرى، ما طيبش ليه ليه، طيب هي الاخرى. شوفوا لي البنات هنايا كيفاش هاد الكاريه دايرتها على شكل هنا مربع، المربع هذاك فيه هاد المسطوره علاش عيطوا لها ال maïs. شوف دارته مربع من هنا، يعني سطر منا باش تغطيها تسطرها، وزادت سطر ملهيها. شوفوا لي هذاك السطر ها هو ليك جاي منا هاك حتى يروح لهيه هكا باش تستر، يعني ما يدخلولهاش الدراري ويفسدوا لها واش تغرس في النص. وفي النص البنات شوفوا المسطوره ان شاء الله تصلح لنا. هاوليك كيفاش هاي بدات تدير. وشوفوا البنات هاوليك لوش زرعه لداخل. هذا فلفل، هذا فلفل حلو. هاوليك شوف كيفاش سطرتيه وجاي. شوف هذيك الحبة تاع عين بقرة. هاوليك هذا كامل سطوره تاع الفلفل. هاي دارت لهم هذوك القصب هكا باش ما يفسدوش. هذه شجرة تاع عين، عفوا هذه تاع خوخ، تاع خوخ صغيرة مازالت ما دارتش. وشوفوا لي السطر الثاني تاع المسطوره، هاوليك هو بدا يدير. استنى نقدم لكم شوية. شوفوا ها، ان شاء الله يصلحوا الحبيبات هادو وندوقوا المسطوره. وهادو كما قلت لكم الشجرة تاع الفلفل قاعدين ينوروا. ما شاء الله. كي نخرج هنا ولا نحب نكتب مثلا في الكتاب تاعي، كي نحل الميكرو يجيني ال inspiration هنايا روعه روعه، تحس براحة نفسية. المهم شوفوا البنات، هذاك السلق نايض من عند ربي، وكاين اللي يحب يزرعو. هذه المسطوره تاني، السطر تاع المسطوره جاي. ولهيك البنات واش كاين هنا؟ نبداو من الصحة. هنايا البنات كاينه شجرة تاع الكرطوس، هذه الشجرة تبقى دير الكرطوس حتى لشهر جانفي، هي تبدا تطيب في شهر اوت، مازال وقتها. هاي دارت ما تحتاج لا للتطعيم لا الدكار لا والو، يعني لا تزوزها لا تطلقها، تجي كيما هكا هكا دير من عند ربي. وكانت عندنا وحده كبيرة هنا، من بعد تكسرت لنا طاحت، وخلفنا هذه في بلاصتها. ان شاء الله تصلح العام هذا ودير لنا ياسر وندوقوا. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هنايا البنات واش كاين هنا؟ هاودي كيفاش غارسه يما، غارسه هنا ال betterave، هاوليكم ال betterave. وشنو بزاف ما ياكلوهوش بزاف، تقريبا مداتو صدقاتو كامل. وهنايا البنات هذا الخيار خسارة ما صورته لكمش من قبل، كاين ما شاء الله. بصح بسم الله الرحمن الرحيم، ما على باليش. قالوا لي وحده جارتنا جات طلت من هنا، قالت الخيار تحرق كامل، العين حق والسحر حق. بسم الله ما شاء الله. شوفوا كان روعة روعة، كلينا منه الخيار ما شاء الله، لكن مع الأسف تحرق دركا ما كانش. هاليكم كعبة منا parce que دار فيه الوشواشة ويتو. المهم البنات نزيد نصور لكم هنايا واش كاين. كاين هنا البنات هذه الشجرة اللي راكم تشوفوا فيها. هذه البنات الشجرة كانت déjà قصيناها من قبل وزادت يعني طرات وطلعت ما شاء الله، وهي شجرة السواك. شجرة السواك ولا الجوز؟ الجوز المهم ما دارتش الجوز، هي قليل وين دير لنا الجوز، بصح السواك ما شاء الله يعني منتفعين بها وكل شيء. وهنايا البنات نزيد ندخل هنايا في هذه الدخشه، نحاول نوريكم واش كاين هنا. منا كاين ها كاين باب منا البنات. هذا الخزم، خزم ومازال ما دارش، من بعد يدير. هاي لكم كعبه، هاي لكم كعبه. هذا الخزم روعه روعه، يعني معروف عن غني عن التعريف. ها هو الخزم اللي باش يغسلوا به في الحمام. المهم هذا كامل حطيته على الحيط. ها وليكم البنات الخزام ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هنا البنات هذا العرجون ناض من عند ربي، وهو زريعه تاع الدلاع، يعني mais بصح ما صلحش، ما ان شاء الله يصلح ويدير حتى كعبه ولا زوز. يعني هنا الدلاع قليل يصلح. هاوليكم من جاي البنات. وهذه الخزمه تانيك هاي قاعدة تتنور. ومن بعد البنات جينا هنا واش نلقاو هنا هذه الشجرة اللي كما صورتها لكم قبيلة تاع عين بقرة، هذيكم سانتا روزا تاني. هذه من النوعية اللي ما طيبش. درك شوفوا كيفاه شابه ما شاء الله تبارك الله الرحمن الرحيم. ولكن شوفوا البنات كيفاش طاحت، كي تطيب وحده ولا تتهار تتبوره ولا تطيح في الارض. شوف هاي لكم خسارة، ان شاء الله تصلح يعني ونقدروا ناكلوا منها. ولا هنا البنات شوفوا واش كاين هنايا البنات. كاين شجرة تاع التشينه، العام هذا دارت لنا غير 3 حبات. المهم الحمد لله كاينه الفين حلوة تهبل ما شاء الله. ولهيها البنات واش كاين هنايا. هنا البنات هذه الشجرة عيطرها شجرة مريم، ريحتها روعه وداويو بها ما على باليش، المهم يداويو بها. وهنا البنات شجرة تاع الزعرور اللي قلت لكم عليه كبيرة، هذاك الموز كلينا منها روعه يعني ما شاء الله، لكن يعني صغيرة مش بزاف. هاي لكم البنات. وهنا البنات وش كاين من وراها؟ كاين من وراها شجرة الكرز. مع الاسف شجرة الكرز هذه عندها تقريبا 7 سنوات تنور، mais بصح ما تحكمش، ما حكمت لنا حتى كعبه، ما ناش عارفين وعلاه. مهم. وهنا البنات هذا العرجون ما باليش تاع ماه، هذا عرجون تاع هذا تاع جريوات، ما فيش جريوات دركا نحيناهم، mais بصح هاي لك كيفاش الجريوات تجي. وحنايا البنات واش كاين هنا؟ كاين البلاصة هذه كنت انا غارسه فيها شجرة الكرطوس، هذيك اللي تجي بيضة يعني دير في الوقت تاع ماي، يعيطوا البيفر ولا الباكور، وزيد تعاود في جوان واوت، في جويلية واوت. هنا البنات شوفوا لي هنايا الطماطم هذيك الرقيقة، الزريعه الرقيقة، شوفوا هذيك اللي تتباع زعما تاع الخارج، هذه ها هي. شوفوا لي تهبل، شوفوا لي شوفوا شحال بنينه وشابه، شوفوا لي روعه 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 روعه. هذه طيبي بها ما نحكي لكش، شوف ما شاء الله تبارك الله. شوفوا لي هاد الزريعه يما منوعة من الزرارع تاع الدنيا الكل في جردينتها. وهذيك الطماطم العادية شوفوا لي، شوفوا. وهنا البنات هذه اللي يقطينه دارت، هذه كيما نقولوا اللي يقطينه غرستها من قبل الاخرى، على هذيك تشوفوا فيها حمراء، مش كيما هذيك اللي نعتها لكم قبيلة هذيك. شوفوا لي البنات هنا واش كاين. ومليها بسم الله الجهة اللي قلت لكم الطماطم شحال بنينه. شوف بسم الله. بسم الله. وهنا البنات شوفوا الجهة الاخرى، هذا القش ما بيش علاه نشروه هنا في الزدولي ما يبان والو. شوفوا لي البنات هنا البنات شوفوا لي، ما نعرف صورت لكم ولا ما نرجعش للفيديو، نعاود نرجع وين كنت. هكا باش ما نديرش pause، حبيت الفيديو يكون هكا يعني naturel ما فيهش مونتاج. للناس اللي يحبوني طبعا، الناس اللي يحبوا يتمتعوا بالطبيعة، اما الناس اللي يملوا bien sûr مش حيشوفوا هذا الفيديو، بصح صدقوني والله غير فيديو ممتع وراح تشوفوا يعني حوايج ملاح ملاح. المهم البنات هاي لكم الطماطم، قلت لكم الطماطم هذيك الرقيقة اللي تباع في الباطه زعما ويقولنا تاع الخارج ومدري وشو طيبي بها الاطباق اللي تحبيها انتيا. ها ما هذيك كيفاش، هاي لكم البنات شوفوا كيف هاينا طايبه، شوفوا بسم الله ما شاء الله. وديما نجي نحي منها ونطيب بها اطباق، بصح ما صورت لكمش بصح نوعدكم بسبب ضيق الوقت وما عنديش enough time، ما عنديش وقت كافي بسبب العمل ويتو، وكما قلت لكم عندي كتاب نكتب فيه 3 سنوات وما كملتوش، رواية راح تشوفوا راح نخبركم يعني كي نكملها عن قريب. هذيك البنات الطماطم شوف هذه اللي قطينا طابت خاطكش زرعتها يما هي الاولى يعني قبل الاخرين، يعني هذا هو وقتها، مازالت ما طابتش مليح، mais بصح بعد ما عاد واحد 20 يوم ولا 15 يوم تقدر تنحيها. وهذه الطماطم العادية البنات. وشوفوا لي ملهيه، اصلا ندور لكم لل côté الاخرى، شوفوا ال côté اللي كنت نصور لكم فيها، هذه من ال côté la gauche. شوفوا لي هذيك السطر كامل تاع المسطوره، شوفوا لي كيفاش شباب يهبل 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 ما شاء الله ما شاء الله. والهين اللي تشوفوا فيها هذاك الدكان تاع المعدنوس، دركا كي طلع ويتو دار الزريعه، من بعد تنحيها كي تيبس وتخبيها باش تغرس في الشتاء. وهذاك البنات زعتر، حسنا نصور لكم من هذا ال côté البنات باش ما ننساهوش. هذا ال côté هذا كامل دكان تاع النعناع، بصح ماشي منقي مليح، تسمى ما كم هي ما تقدرش وكبيره، ما لازم شكون ينقي معاها. شوفوا البنات، شوفوا النعناع، شوفوا ريحته شحال مليحة وشحال شابه. شوفوا. شوفوا يا البنات، شوف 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 شوف. المهم هذه البنات شجرة تاع الريحان تانيك، ودير لنا في وقت الريحان وناكلوا الريحان تاعها. وهذا البنات السطر كامل تاع الفلفل، الفلفل هذاك الطرشي اللي يترقد الرقيق هذاك اللي كيما تاع تونس ولا شي عيطاله. لهنا البنات شوفوا هذيك الطماطم، هذا كامل الويدان تاع الطماطم. وحداهم هذه الشجرة تاع التشينه، هاي دارت الله يبارك ما شاء الله، دارت كمية معتبره خير من الخطة اللي فاتت. هذيك البنات شجرة تاع النكتارين، دوك نوصل ليها ونعد لكم الحبات. وهذه البنات يعني معدنوس، شوفوا الزريعه كي تيبس وتفضي هذيك النواره راح تنحيها يما وتخبيها باش تزرع في الشتاء. وشوفوا البنات هذه شجرة هذه زعتر، هذا زعتر، هذا الزعتر اللي نطيبوه مليح les gaz ويديروه في les tisanes. وهذا البنات الخرشف، هذا الخرشف اللي يدير القرنون، هاوليك يعني هذا قرنون عربي مش هذاك اللي يتباع في السوق، mais بصح هذا البنات للناس النساء الحوامل، للنساء الحوامل هذا اللي عندهم الحريق تاع l'estomac، اي حريق تاكلي الهريس اكبر دواء، تنحي هديه وتاكليها. الخرشف هادي تنحيها وتنحيها الورق هادوك، تنقيها وتغسليها وتاكليها ضربه ضربه وما عادش تحسي بالحريق ابدا. نحطها هنا ومن بعد نديها نقيها. شوفوا لي البنات الطماطم ما شاء الله، وهذا الخرشف، شوفوا لي الطماطم الكعب. وهذه شجرة النكتارين دارت بزاف بزاف، mais بصح ما على باليش طاحوا ظني ولا هام لكم الكعبات. هاي لكم الحبة تاع النكتارين مازالت ما باش طيب ماشي وقتها. وهاي لك حبه وين تاني، يعني دارت حبات mais بصح ماشي بزاف، هي دارت mais بصح ما حكمتش، ما باليش علاه طاحوا. وهذه البنات هنا وين تروحي تلقاي في الجردينه تاع يما تلقاي ال fraise. شوفوا كيفاش هذا مازال ما طابش، خاطرش الدراري اصلا ينحيوه ولا ياكلوا، شوف ياكلوه الحشرات هادوك كي تنسي ما تنحيهوش. دوك نعاود لكم الجهة الاخرى تلقاي فيها، يعني انا ديما نحي هذا السطر كامل خرشف جاي في الطريق. شوفوا ها، شوفوا الطريق، هذه الطريق كاملة خرشف معها ال fraise. ومن بعد تلقاي في الطريق هذه هنا المسطوره. شوف المهم شوفوا هاي ديكم البنات كيفاش هنا شجرة النكتارين، وبعد هنا تلقاي المعدنوس. المعدنوس عند يما كل الفصول، كل فصول تلقاي هنايا تجي طيبة ما تشري والو من السوق، تلقاي كلش هنا مزروع عندها. عكس في داري انا كي نحطو ما يصلحليش في ال pot، يجي الرز صغير ورقيق. وهنا الفلفل تاني، وهنا الطماطم. ومن بعد هنا نوصل لكم قبل ما نكمل côté الاخر. استنى هنايا البنات، شوفوا هنايا طماطم، شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا الانواع هذيك تاع الزنجيلو اللي تجي ماشي مدورة واللي مدورة مازالت ما طابش. صح كاينين ما يصلحوا لهاش، ما فهمتش وعلاه يجيو كيما هكا مكعبرين، mais بصح الطماطم طازة، يعني ما تروحيش تشريها من السوق، خا ما تروحي تشريها من السوق عبيك واش من مرض فيها. هنا البنات ها هذيك دكان واحد اخر تاع ال fraise، بصح هذا الله يبارك. شوفوا هذا السلق، هذا السلق ناض من عند ربي، سلق البري. شوفوا كيفاش هذه تلقى فيها، شوفوا ها كاين كعب تاع ال fraise كيما يعديش عليها الجراد، ديما الدراري ينحيوها. شوفوا ها ما يخليو فيهم والو، لي تبدا تحمر تلقايها ما كانش، ينحيوها. شوفوا هاي لكم وحده، شوفوا ما زالت شوية mais بصح ما يخلي والو، ينحيوهم الدراري، ينحيوهم الولاد. بس انا نزيد نحوس على واحدة اخرى، انا ديما نجي لهنا نجيب الصحن ونحي كي نجي. شوفوا هادو هاوليكم ال fraise. شوفوا هو ال fraise لازمتلو عناية mais بصح هي وحدها ما تقدرش. شوفوا شوفوا لي، شوفوا شوفوا لي الخير، شوف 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 شوف، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. هاوليكم هادو دوك نحيهم للولاد. انا نموت على الفراز العربي تاعنا خير من اللي يتباع في السوق. هاوليكم شوفوا ما شاء الله. تروحي الجردينه تنحي الفراز، ديري salade de fruits، تروحي بلا ما تروحي للسوق. شوفوا لي، هاوليكم البنات، شوفوا. المهم البنات نزيد نشوف هنا كش ما كاين فراز نحيهم. هاي لكم وين حب اخرى. المهم نحيتهم، كانوا من نصيبي اليوم، سبقتهم. كاين حبات، هاي لك حبه وين واحده اخرى، هاي لك، نخبيها. نحب نحط له السكر والزهر وناكلو كيما تاع بكري. شوفوا لي البنات كيفاش روعه روعه. كي تشوف هاد المنظر هكا ترتاح نفسيا، ترتاح. ان شاء الله خلاص جاي نصورها لكم qualité احسن من هاك. اسطورة نايض، وهذه الحشيش، وهذه هنايا شجرة تاع هذه انا افوكاتو البنات، je crois ولا جوافه، والله ما عم بالي، مانيش متاكدة. وهنا عرجون تاع الاخر، هنا شجرة كبيرة تاع عين بقرة نوع اخر. وهنا البنات هاي ليك هذه شجرة القارص. شجرة القارص هذه quatre saisons، يعني القارص 4 فصول تلقاه. وهذه البنات شوفوا شجرة القارص كيفاش، قلت لكم quatre saisons ديما كاين قارص. وهذه هي الجردينه تاع يما. ان شاء الله تكون عجبكم الفيديو. شوفوا هذه تاني شجرة تاع عين بقرة، دوك حنا ناكلو منها، قاعدين ناكلو منها يعني ما كاينش كيما العام اللي فات معمره، mais بصح كلينا ما شاء الله، parce que جات مؤخره بقاو كيما هكا. وهذه شجرة الزيتون اللي وين كنت، هذه وين كنت انا هنا، وين المشتل تاعها. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي. ان شاء الله البنات الفيديو يكون عجبكم، وراح نزيد نصورها لكم في الشمس، ونصور لكم الجردينه الاخرى اللي من الجهة الاخرى. نتمنى يكون الفيديو عجبكم. الى عجبكم ما تنسونيش j'aime و abonner، اشتراك في القناة، وراح ندير لكم كل نبته والفوائد تاعها في فيديو قصير. الى عجبتكم الفكرة قولوا لي في التعليقات، نزيد نصور لكم كل وحده في الفيديو تاعها، والنبته، النبتة اللي كل نبته والفائدة تاعها. البنات كما قلت لكم ما تبخلونيش ب j'aime و abonner، والسلام عليكم.